تابع عايزينك في المركز، عايزينك في المركز تابع. اركبي عايزينك في المركز تابع. على الولد يلا كده على الولد يلا على الولد شال هنا عندك يا حاجه يلا حرام عليكم يا كفر يا شعب البيت ولا يلا اركبي يا عالجو يا عالجو اركبي يلا يلا اركبي يا عالجو يعني الشرطه بتحيل عليك تقول لك اركبي معاه يا عز اركبي يلا يا عز يلا خليك يا محمد اركبي يا عز اركبي على الشعب يلا اركبي يا عز اركبي يا عز لا اركبي يا عز يلا اركبي معاهم يلا يا عز اركبي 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 يا عز يعني هتسيب انت يا عم يا عم خلاص اطلع يا عم سعد اطلع اطلع يا عم سعد اعرصك يا اختي طيب بعدين انت ايه اللي عندك بس بقى انتوا اقفلوا الباب بقى ولا سمعوا يا جماعه مين اللي هيبقى في البيت هنا؟ مين اللي هيبقى في البيت هنا يا جماعه؟ طلعنا على فين يا باشا؟ راجل مركز فين؟ طلعنا على فين بس العربيه دي؟ طلعنا على فين؟ مركز هناك برضه الشرطه عملوا لكم حد عايزنا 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 ح